কিন্তু হকানো হকানো আছে হকানো আছে বলবে মগলি হ্যালো আস্তা متاكد احلى اليمين فقد عزيز فقد اخفض فقط رغم الحصار رغم الحرب رغم كل المآسي اللي تمر فيها ما زال فيها مبدعين ما زلنا نحتفل ما زلنا في معنا إنتاج فكري ما زالت المواهب أيضا موجودة وإن شاء الله تعز ما زالت موجودة نقدم روح تعز المتمسكة بالثقافة ومتمسكة بالفن وبالحرف في وجه كل آلات القتل والبطس والحرب الظالمة التي طالت تعز طالت مبانيها طالت أجسادها طالت كل الأبرياء نساءها أطفالها لكنها لم تقتل الأمل فينا لم تطال ذلك الفكر ولا تلك الروح المثقفة للتعزي اليوم تعز خرجت حضرت لتقول أنها تتمسك بالثقافة في وجه الحرب وتتمسك بالحب في وجه الحرب هذه تعز لا يمكن لأحد أن يكسرها لا المخلوع ولا ميليشيات تعز مدينة خلقت للحياة ولم تخلق للموت حقا أثبتت تعز أنها مدينة الثقافة العربية لا عاصمة الثقافة اليمنية فقط